وبحمدك سبحانك اللهم سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك سيدي ولا يلدنا إله غيرك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بسم الله الرحمن بسم الله الرحيم الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صراط الذين صراط الذين أنعمت عليهم أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد سبحان ربي الأعلى التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله من إلا أشهد أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم كما باركت اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل كما باركت كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار دعاء قنوت اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ولا نشكرك ولا نغفرك ونشكرك ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يغفرك اللهم إياك نعبد لك نصلي ولك نصلي ولك نصلي نسجد لك نسعى نعبد نرجو رحمتك نخشى إن عذابك إن عذابك بالكفار سيئ